بمناسبة هلاك الخنزير إبراهيم رئيسي. تفضل إبراهيم تفضل. الله يحفظك يا أستاذ حسين. إن شاء الله خير هذاك الطاغي الكبير اللي عندنا. إن شاء الله يحفظكم. رئيس إيران، رئيس إيران. تفضل إن شاء الله. تفضل. تفضل تفضل. رئيس إيران؟ إيه الله يبطل حقهم بالخير. تفضل تفضل. ضيف شباب. ضيفوا بمناسبة هلاك المجرم رئيس إيران. المجرم إبراهيم رئيسي رئيس إيران. رئيس إيران.